اهلا وسهلا بالعزاز الغاليين، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا على خير وبخير، وهذا الفيديو كنكون في تمام الصحة والعافية العزاز. ايوا خوتي العزاز، صباحكم مبروك ان شاء الله باذن الله. كما كتشوفوا خوتي، اليوم ان شاء الله عاد خوتي كتب لينا نديرو داك، المهم نديرو اللبن، اش كيقولوا، صيكوك، لالا كتقول له عرس اللبن. المهم زعما كيكون هذا اول صيكوك ليك مور ما كتولد البقره، فهمتوا؟ المهم هادشي اللي كنسمع حتى انا منهم وصافي. لالا خوتي كتقول لك عرس اللبن، حنا كنقولوا صيكوك. المهم هو داك هو صيكوك، ولكن خوتي العزاز باش كيقولوا له عرس اللبن حيت كتكون اول مرة غادي ديري صيكوك ولا غادي تمخضي اللبن مور ما ولدت البقرة ديالك. هذا الشيء اللي كاين. انا خوتي ماما فزقات شوية ديال الطعام، ها نتوما مالين الخير. فتلتي عاد فتلتي، تبارك الله خوتي. المهم راه عاد ثلاثة خوتي العزاز، شوفوا الصلاة على النبي، ها نتوما. وان شاء الله هنا خوتي رداتو يفور، ها نتوما طلع خوتي فيه التفويره، راكم عارفين ضروري خصو يفور. ايوا صافي، هنا خوتي العزاز راها كتخبز، ها نتوما الخبيز ديالنا خوتي راه مع حكم الله. دابا راه ماشي ما نغيرو منكم ما تغيرو منا، راه حنا ولينا بحال العزاز، راه حنا كنخبزو غير الداخل، حيت خوتي العزاز الفران ما كاينش وفازك اصلا، ما يمكنش خوتي ما عندناش الحطب باش غادي نخبزو برا، داكشي علاش كنخبزو غير الداخل. ها نتوما العزاز هذه هي خبيزتنا. صراحة الله خوتي راه ما كاينش بحال الخبز ديال العواد برا، فيها واحد النسيمه وفيها واحد المذاق خوتي غزال ما شاء الله، لا علاقة بالفرار. راه عندكم الصح، راه اللي ما كان انايا بعدا ملي كنشوف داك الناس، المهم الناس المدينة كيجيو كيقول لك سعداتكم الخبز ديال الزنقة برا، ديال الفران برا، كنقول لهم زعما كيجيني خبز عادي، ولكن خوتي حتى كنجرب اننا حتى حنا كنخبزو هكا لداخل، عاد كيجي داك المذاق وداك الحلاوة ديال الطعمه ديال الخبز ماشي بحال بحال، راه كاين فرق والله. ايوا صافي العزاز، هنا قلت لكم مازال شوية تسكسو هنايا، وخصوص ما بغا خوتي كيشرب اللبن بوحدو، هما باش يكون صايكوك ما ياكل صايكوك اللبن يشربو بوحدو، ولكن خوتي باش ياكل صايكوك هكا ما كيعجبوش. ايوا هنا ماما كدير له المهم باش يتغدى هو وصافي، غير شوية خوتي ديال الصدر ديال الدجاج، المهم تحرقوا له مع بصيله وصافي. هنا نتوما مايا الخير وصافي، شوية دجاج وصافي. هذا ما كان ديباني اخوتي العزاز، ما عنده ما يدير، يصبر هو ما كياكلش يصبر. ايوا صافي العزاز، هانتوما ان شاء الله خوتي على ما كملت ونرجع معاكم ان شاء الله باذن الله، وتبقاو معنا. شوفوا خوتي راه ملي كتكوني كتخبزي لداخل راه الصراحة زوينة، تقدري تخدمي شغل اخر وانتي كتخدمي داك الشغل وكتخبزي، اما برا لا، برا خصك تخرجي لبرا نيشان، واما تدخلي لداخل نيشان، هتزيديه كامل. الصلاة على النبي، زادت اخوتي زادت صفيره وحده، هذه الثالثة تبارك الله، هذه اخر تفويره خوتي، هذه قالت لك هي الثالثة. انا خوتي راه بحالي ما كايناش، هذه اخر تفويره ليها ان شاء الله باذن الله، هي هذه اللي غتفور وصافي. وان شاء الله ويتغداو خوتي العزاز باذن الله الا كتب الله ان شاء الله باذن الله، والله يسخر لينا ويسخر جميع امه سيدنا محمد يا ربي امين. ها نتوما خوتي انا تفكرت غير الحلجه صافي، هادشي اللي تشهيت انا دابا غير الحلجه خوتي. عرفتي راه ما واكلينش حنا الحلجه نهائيا، بقوله خوتي كليناها من هذيك اللي قلت لكم خوتي جبناها من السبوع د اختي، من داك المرة خوتي من دقنا البقوله والحلجه عاوتاني وعمرنا دقناها. الناس خوتي والله الا كاين اللي الناس اللي ضايقينها مرة والثانية والثالثة، وحنا خوتي العزاز ما كايناش، فهمتي؟ خصك تهبطي لتحت الزيتون لتحت الا لقيتي شي حاجة، ما لقيتيش ايوا الغلط الله. هادشي ما نقول مازال شوية قاصح ياك، ولكن مقطعه ولا غادي يتقطع؟ مقطعه هاكا خوتي راه مقطع ناضي، فهمتوا؟ حتى شي كره عاد تقطعو كره يعذب هادي بصح. هانتوما ايوا ان شاء الله تبقاو معنا حتى الاخير. هانتوما عزيز الغالين كما كتشوفوا هنايا دارت حيد حيد حيد. هنا خوتي عزاز دارت ماما شوية يبرد. ايوا صافي العزاز، هانتوما شو الصلاة على النبي، فورات من سالات خوتي في التوار، درتو في القصيعه وخليتو خوتي هنا يبرد، وكتحركو خوتي باش يبرد، باش ما يتقطعلهاش اللبن ياك، باش ما يتقطعش خوتي اللبينه. وهذه خوتي بنتنا، ها نتوما مالين الخير وخيركم ديوركم. دابا خوتي اللي بغات اللبن مرحبا به. دابا هانتوما الا بغى اللبن شي واحد اجيو، مرحبا بكم الف مرحبا والله القسم. هانتوما العزاز، هذه هي بنتنا، شكرا لكم بزاف. رصا رصا. ايوا العزاز، تبقاو معنا ان شاء الله حتى الاخير. خبيزنا هو طاب، هانتوما هذا هو الخبيز ديالنا خوتي عزاز، نتوما مالين الخير. هنا خوتي غديوت بابا ها هي حتى هي طايبه ناضيه، هانتوما. وهنا خوتي ان شاء الله داك السكسو خوتي اللي خليناه يبرد، ماشي براد برد، المهم ما بقى باش ما يتقطعش فيه اللبن وصافي، هذا ما كان. هنا خوتي هانتوما كتهزوها شوية وديروا ان شاء الله باذن الله هنايا باش خوتي دير عليه اللبينه، هانتوما. سمحوا لنا خوتي لا كنعزز عليكم زعما هكا وتشهيتوه، كنطلبوا منكم السماحة. اسكت اسكت ابو راس، واخوتي كيلعب الطوموبيلات الماطر، هو غادي هكاك هو كيلعب بسلامته. هانتوما العزاز الغاليين. وخلاص اخوتي العزاز، هنا خوتي الصراحة الله معاينين عمي ومرت عمي يجيو وتعطلوا خوتي العزاز، الدراري بغاو ياكلوا خوتي، وبابا جاع، وبابا مازال كنسلكو معاه، لالا قالت لك انا جعت عطيني ناكل صافي. ايوا عينا خوتي معاينينهم ونخليو لهم خوتي حقهم، ها هو حقهم هنايا. وخلاص البينا راه مازال الخير، حتى هما نخليو لهم حقهم لين يجيو ديك الساعات خوتي نحطو لهم حتى هما ان شاء الله ياكلوا. ايوا هنا خوتي زليفه ان شاء الله نديرو فيها اللبينه وهادو المعلقات ديالنا وصافي. وهذا خوتي عزاز الكاس د بابا، ها نتوما انا قلت لكم راه بابا ما يشربش اللبن، يشرب اللبن بوحدو، اما باش يشرب اللبن مع سكسو هكايا مخلط ما ياكلوش. درنا له كويس خوتي بوحديتو ان شاء الله باش يشرب حتى هو اللبينه. ايوا صافي هذا ما كان، وما خبيت عليكم حتى حاجة. شكرا لكم بزاف. دابا ان شاء الله باذن الله غادي تخلط اللبينه. السلام عليكم الحباب الغاليين، كيف بقيتو؟ لاباس عليكم؟ نتمنى على خير وبخير والصحة والتيسير. كي داير مع البرد وهاد الشهر؟ الحمد لله، الله يقوي علينا الرزق والتيسير ان شاء الله. اليوم راه من المهم كما كتقول الحاجة، راه عرس البن كيخصها دير له التقاليد وهي اللي عندها مع العادات، هادو العادات. انا ما كنعرف لا عرس البن كنعرف غير اللبن وسكسو. كنعرف غير اللبن. والحمد لله كيشاركوا معكم الاجواء اللي خدتكم عندنا، شكرا لكم بزاف، تحياتكم كبيرة من القلب. السلام عليكم الحباب يا بناتنا، وكنشاركوا معكم دينا مشينا الحمد لله كلشي دين. انا كنقول لهم ديروا لنا العادات بكري، واخا البدع حنا درنا العادات بكري، خصنا نشاركوا معاهم وتشوفونا حاجة ما نديروها بلا بكم. كي كتبغيو كمال وليداتو وسعيد وليداتو، كنشاركو معاكم دينا وشينا. الله يعطيكم الشينا، الله يعطيكم ما يفرحكم، الله يفرح وليداتنا وليدات الناس. عطاوش كويس. راه ولدت الجزيرة وقلت لها ديري لنا عرس البنت. بناتي الله يجعلكم الاجر والحسنة. وحنا عيطنا القياره مشات للمدينة هي وسعيد، حنا كنديرو عرس البن. دابا هادي المخيضه الاولى كنديرو حنا عرس البن. قال كمال هادشي غنختوف، لا ما كانش الختوف، نتبعو الوالدين اش كيديرو، وتا هو كيتبعك، نتبعو الشباب ونتبعو العمام اللي دازو، نتبعو الخير اللي داز. كي ربي عطانا هاد الخير دابا ربي الحباب يحن علينا، ومالكنا العزيز راه كيتبغي يجري بلا امتو. الله يكثر الخير. قيله وحده راها ولدت له راها فارق بيها. الله يفرح قلوبنا وقلوب المسلمين الجميع، اللي ما عندوش الله يعطيه، واللي عنده الله يزيدو خير شرف خير. شرف شرف. ولا ما حضر سعيد ومرتو، ها الحباب ها وليداتو دايرين بينا. حمدنا شكرنا خيو ما كيدوزوش وليداتو، ديما مجموعين. الله يجمع شملهم، الله يقوي خيرهم. باي باي عليكم العزاز، وهذا كان مسعوده.